Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des croissants. Vous allez trouver les ingrédients et le lien de la préparation de la pâte dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر دي كرواسون او هلاليات. غادي تلقاو ان شاء الله المكونات ورابط تحضير العجين في صندوق الوصف. وكما كتشوفوا معايا العجين بعد ما ارتاح ساعة. La pâte après 1 heure de repos. خديت العجين وغادي نقطعو الى قطع تقريبا 10 ديال الكويرات. J'ai coupé ma pâte en 10 morceaux. غادي نحاول نسرح كل كرة. Je vais essayer d'aplatir chaque boule. تماما نفس الطريقة باش خدمت الفولوفون. C'est la même préparation du vol-au-vent. غير الفرق بالنسبة لهاد الطريقة ديال الطريق. بالنسبة للفول-au-vent كنت خلطت العجينة مع الزبدة، وهاد الطريقة هادي عجنت العجينة بوحدها عاد غادي نضيف ليها الزبدة. La différence entre cette préparation et la préparation du vol-au-vent, que la pâte de vol-au-vent, j'ai intégré le beurre avec la farine. Et pour les croissants, je vais mettre le beurre après la préparation de la pâte. وكما كتشوفوا معايا بعد ما سرحت الكره الاولى درت الزبده، واحد الكميه ديال الزبده. بالنسبه للزبده هنا عندي 200 غرام. وعاد درت الكره الثانيه اللي سرحتها من طبيعه الحال، وغادي نستمر نفس العمليه حتى نكمل الكويرات اللي عندي. J'ai aplati la première boule. J'ai saupoudré le beurre. Pour le beurre, j'ai 200 grammes que j'avais râpé avec un peu de maïzena, et je continue une couche de beurre et une boule aplatie jusqu'à ce que je termine la quantité de pâte que j'ai. بعد ما كملت الكويرات اللي عندي غادي نحاول نسرحها بالمدلك. انا هنا كنستعمل مايزينا، تقدروا تستعملوا الفارينة، غير هو ضروري تحيدوا هذاك الزائد اللي كيبقى فوق العجين. Je vais aplatir ma pâte pour bien intégrer le beurre. Là j'utilise la maïzena. Vous pouvez utiliser la farine, mais il faut absolument enlever le plus de la farine qui reste sur la pâte. غادي نسرح العجين مزيان. العجينه ما خصهاش تكون غليظه وما خصهاش تكون رقيقه بزاف. وباش نسهل عليا العمليه غادي نقطع على جوج. غادي نخدم واحد الطرف ومن بعد نكمل الطرف الثاني. Pour faciliter le travail, j'ai coupé ma pâte en deux. Et je vais continuer à aplatir. La pâte doit pas être trop épaisse
ni trop fine. ومن بعد غادي نقطعها بالقطع على شكل مثلثات. Je vais couper ma pâte en forme de triangle. وكما كتشوفوا معايا ضروري خصنا نجبدوا هذاك القنيط ديال العجينه، وغادي نقطع نفلح واحد شويه من البلاصه اللي هي مقابله معنا ونلويها على شكل هلاليات. Il faut tirer le bout de triangle. Après, on va plier notre pâte en forme de croissant. وغادي نستمر في العملية. هنا الا بغينا نضيفوا واحد شويه ديال الشكلاط نديروه في الجنب قبل ما نبداو نلويو، اولا نديروا البقايا ديال العجينه باش تجينا الدوره سهله. On peut mettre le chocolat dans le croissant ou bien les laisser nature. هاد الطريقه ديال التوريق كتعطي واحد النتيجه رائعه وما فيهاش الخدمه بزاف. ونفس الطريقه تقدروا تستعملوها لا لي شنيك او لا لي بتي بان. وكنستمروا حتى كنكملوا العجين اللي عندنا. الا بغينا نديرو هلاليات اللي هما كبار بحال هكا كنديرو مثلث كبير. بغينا لي كرواسون تيكونوا ما مقنتينش كنديرو المثلثات تيكونوا صغار، يعني ما فيهمش هذوك الجناب. بعد ما ساليت الطرف الاول ديال العجينه غادي نكمل الطرف الثاني. بالنسبه للمعجنات كما كنقول لكم ضروري ياخذوا الوقت ديالهم ديال الراحه، يعني خصهم ضروري يخملوا على الاقل واحد ساعتين بالمكانه باش تعطينا نتيجه مزيانه. Il faut laisser reposer les croissants pendant 2 heures pour avoir un bon résultat. بعد ما دازت المده دهنتهم بالبيض مخلط مع قطرات الخل وشويه ديال السكر كلاصي. Après les 2 heures, j'ai badigeonné mes croissants avec les œufs mélangés avec quelques gouttes de vinaigre et le sucre glace. سخنت الفران على 180 درجة وغادي ندخلهم يطيبوا. J'ai préchauffé mon four à 180 degrés et je vais enfourner mes croissants. وكما كتشوفوا معايا الكرواسون ديالي بعد ما طاب صراحه النتيجه رائعه، يعني بلا ما نشكروا لكم كنظن النتيجه باينه. كيجيو مرقين بزاف وخفاف والمذاق ديالهم لذيذ بزاف. تماما بحال ديال المخابز. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، نتمنى تجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.